صباح الخير عليكم، نهاركم مبروك. اليوم راح نوري لكم واحد la supérette جاية في طريق تاع الصومعه. بالنسبة للناس اللي راهم رايحين يسكنوا في l'AADL جدد وراهم يسكنوا في AADL Alger و AADL بليده، هاد la supérette elle est parfaitement bien مرتبه، الله يبارك. جوزوا معايا نشوفوا les rayons و en même temps ندير المشتريات تاع الشهر تاعي. اي بسم الله، شوف هنايا كاين les trucs les gâteaux. مرتبة حالة. شوف هذيك ال gobelet تاع ستاربكس، هذوك اللي الاخرين تاعها. هاد le côté تاع spécial papier et gâteaux. هاي كاين على شونتي هم كلش. هاي كاين على بيكربونات تاع alimentaire. شوفوا الله يبارك. من بعد ندخلو produits cosmétiques. نشوفوا كاين grand هذا ال produit الفا، راهو هنايا داير حاله تاني في بليده. كاين هنا produit تاع les yeux، وكاين هنا جديدة هذه un nouveau produit بونال. كي تكون حاجة produit nouveau يحطوها هنا. راح نزيدو نكملو من هنا تاع produits cosmétiques، من بعد ندوزو للجهة الأخرى. كاين هذا savon Marseille هايل بزاف، شباب دوسلين. هذا كاين هذا اطلس، وكاين هاد les deux produits، un produit test دايرو كامل. عجبني تم منظم بزاف، منظم الله يبارك ما شاء الله pour une supérette. ها كاين هذا باش تشوف. Produit détergent. هاو الامير، هاو داير حاله هنا الامير، كاع les qualités، غريزيل، ساني بون، جافيل، هاو الدجاج، meubles، هاو تانيت lave-sol، حتى هذا راهو تانيت. عندك بانك، كاين فينيش اورو، هاو كاين تانيت هنايا produit لوري تانيت هذا اللي نخدم به، Dorifleur vitre, poussière, multi-usage, anti-calcaire. شوفوا les produits Dorifleur. هذا تاني شباب، هذا راه داير حالة. هذا تاني تاع ال cuir produit مليحة. البهجة هاني فاليزي. هذا تاني شباب، هذا اللي عندهم problème تاع déboucheur، شباب بزاف، بصح il faut faire très attention كي ديروه، ديروا عفسه نوادر ولا باش ديبوشيو les sanitaires تاعكم ولا salle de bain ولا تواليت. Alors. جبت، شوف هاد المعطرات، كاين هاد المعطرات تاني شابين. على بالكم كي ننظفو ندو الدار نبشبشو شوية الحاجة الرويحه شابه. هاو ريحه العنبر، هذا فيه شباب، ريحه شابه. كاين plusieurs modèles، هذا ولا هذا، هذا talc épicé. انا de toute façon نخدم بزاف بهذا، هذا نخدم به هايل و anti-tabac مع لي مولا بيتي يتكيف ندير anti-tabac، anti-tabac ما كاش. زيد كاين واحد ال produit تانيت راني نحوس عليه وما صبتوش. Force Express. ها كاين تانيت هذا هو جديد، ها واحد، شوف هذا جديد نشموه مليح، قارص تشينا تشينا. مانيش نشم انايا، انا كتسمعو فيا راني مريضة. هذا fleur وداير neutralisateur d'odeur. كاين كامل les couleurs هم الاكل. انا يعجبني هذا نخدم به، عنده odeur شابه، ريحته هايلة. وكاين les produits تاع اكل اللي ما شريت نزه. ندورو دوكا. كاين l'huile d'olive ماما، produit ماما. كاين الملح، كاين هذا ال produit، ها الزيت، كسكس، ها الخل مزهر ولا الخل مزهر مزهر. ملاح جيبو، راهي مليحة، هاي 7500، انا ما كنشريها غير 700. كاين فواحة من هيك. وكاينة promotion تاع واش هذا، كاين produit. عجبتني هذا، مليحة منظمة فيها كل شيء. الكريستال هذا اللي نخدم به تانيت 12500، هذا دايما. هنا اللوز، كاكاو، جوز، مكسرات. نعم. نشوف. وهنا باش نروحو غندوزو مع بالنا. هاي كرهة على حسب شو فهمت. باش تديب شوية. هذه هي، هذه premier étage. من بعد نزيدو نوريكم deuxième étage تاع مان. Bon، هانا ولينا للدار بعد ما تقضينا شويه ravitaillement تاع الشهر، و en même temps نقصت les pâtes، tout ce qui concerne هذوك les pâtes et tout. دوكا puisque الدخله ان شاء الله الله يحيينا، رمضان على الابواب، سينا شوينا شويه شويه باش الله يحيينا ان شاء الله الا كتب ربي. راح نتقاسم معكم اليوم المشتريات تاعي. بالنسبه لل deuxième étage هذاك اللي فيه الفوقه، في هذيك la supérette، كي طلعنا صبناهم يخدموا، يديروا في المواعن وقيلا ويستفوا، alors c'était pas possible. المره الجايه ان شاء الله كي نعاود نولي نوريها لكم ان شاء الله. Toute façon هايله هذيك la supérette. Deuxième étage، premier étage شفتو كاين ravitaillement et tout، و deuxième étage عندهم كلش، الله يبارك ما شاء الله. Alors اللي يجوا يسكنوا في بوينان، مرحبا بكم في الصومعه. Bon، شريت هنايا puisque حنا بعاد لازم لك دائما ravitaillement صحيح. شريت زوج بياد نتاع الزيت، الله يحيينا، هذه لازم. هنا شريت papier هذا، ورق طهي مع papier aluminium. هذا ال côté شريت هادو 2 كيلو مع 2 كيلو، وشريت deux paquets de café هادو. شريت la tomate، شريت deux boîtes، وشريت هادو ماما، درسة تاع ماما. هاد العام ما درت لا طرشي لا والو، كل حاجه على بالكم بلي بنادم رحله، وكل حاجه اللي كان في فريجيدار كاع نحيتو. Alors راح نبدا بهادو، هي normalement مليحه، ما نخدم بها même كاب، انا هادي نخدم بها كاب، شويه درسه شويه عكري وهي رايحه. شريت هادو زبده، شريت هادي السمن. Bon، هادو la petite بنينه. كاينه واحد le riz تاني تديرو saumon crème de riz شباب، تحبي نسيو. شريت هادي pour la pâte feuilletée، هادي من بعد وليدي يديرها لكم، ها صالحه هايله. هادي من بعد وليدي يدير لكم la pâte feuilletée، تشوفوه، ندير لكم فيديو عليه. ما يدير والو، ما ال métier تاعو حاجه واحده اخرى، وبصح كوزينه واش نقول لكم. D'ailleurs هو اللي وكلني. شريت هاد فلوريال، ماشي pour faire la publicité، يعني نوريكم غير قضيانيه، ان شاء الله هو يعجبكم. والناس اللي مساكن تلفت لهم، لا دائما يديروا ورقه وينوتيو واش خصهم واش ما خصهم. شريت فريك، شويه برقوق، شويه مشماش، شويه برقوق، شويه زبيب باش نديرو شويه في المطلوع. وهنايا شريت كاكاو. شريت، انا ما نشري ميزان، ما في ال marché باب الرحبه، الله يبارك. شريت sucre glace sait-on jamais، شريت ال flan، شريت vanille، choco، caramel. شريت هاد الخميره، على بالكم العجين. شريت crème de riz. وثاني deuxième sachet كاين، شريت هذا كريستال. شريت قرعه ما زهر، انا نحب هذا، نموت عليه، وعندي l'extrait تاعو. عندنا واحد الحانوت، من بعد ندير لكم جولة عنده في ال marché باب الرحبه، يبيع les arômes magnifiques وهايلين. هذا تاني شباب وال nettoyage و صوالح تاع la cuisine. شريت هذا produit cristal. شرينا هذا le produit Daily moutarde، هذا وليدي عجباتو، شباب بزاف، le goût تاعها il est bon. الملح، هذه هريسه لاتاي، هي normalement مالفا نخدم ب 71، mais كيما 71 الجمل تاني شباب. وكانت كاينه هاد ال épices نخدم به الحريره، مالفين يجيبوا لي من وهران، الله غالب هاد العام ما كاش كيفاه. Alors هذا déjà مجرباتو، كاب نوعية top. ولا la salle de bain و sanitaire حاشاكم، شريت هادو les lavettes، هادو مالفا نخدم بيهم، يجو زوج وجي هنا عفسه مثقوبه. هادو ال qualité هايلة surtout pour l'inox. شريت هاد le produit Aigle، راكم على بالكم انا نخدم بزاف بال Aigle. وشريت هذا تاع sanitaire وهذا تاع salle de bain، cuisine et tout. pastilles، عندنا واحد الناموس الله يبارك، ما نقولكمش هكذا. هادو les lavettes، هذا ثاني شريت هذا حاشاكم sac poubelle و désodorisant. هذا ما كان. باقي المشتريات كانوا عندي، كان عندي شوية شويه، بنادم ما يتبدلش. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله هاد المنتجات، المشتريات تاعي plutôt، ينالوا الانسان يدي des idées، كل وحده هذه وحده مع هذه ندو des idées. وفي الاخير شريت شريحة تاع شريحة باش ما نديرش publicité. على بالكم بلي هنا ما عنديش connexion وما عنديش ال réseau، alors راني راح نخطف لكم هذه. شريتها spécialement خواتاتي وخاوتي les abonnés تاوعي رمضان ان شاء الله، باش نتقاسم معاكم واش كاين في المنيو ان شاء الله. ان شاء الله يكونوا des menus بسيطين normal تاع زواوله، كالي كاين، ماشي غير اللحم اللحم اللحم، نطيبو ونتقاسمو ان شاء الله les astuces، نتقاسمو بزاف حوايج ان شاء الله. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله نتلاقاو في الخير ان شاء الله، الى اللقاء، سلام.